أنتم تتابعون الآن بودكاست أبوقراط. نعمل على نشر الوعي الصحي وتقديم معلومات طبية دقيقة وموثوقة بأسلوب سهل الفهم وممتع عبر استضافة نخبة من الأطباء. لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. استماع موفق. مساء الخير على حضراتكم واهلا بكم معانا ولقاء جديد وبرنامجكم الطبي. في الحقيقه هنتكلم النهارده عن موضوع قد يبدو ان هو موضوع بسيط للغايه، ولكن في الحقيقه هو مؤشر على مشاكل صحيه خطيرة قد تكون بسبب هذا الموضوع، وهو حدوث الشخير أثناء النوم اللي بنجده في بعض الحالات أمر مزعج، والبعض الآخر بيعتقد أنه هو أمر طبيعي. ولكن الحقيقة أو الأسباب اللي بتؤدي إلى حدوث هذا الأمر قد يكون له علاقة بانسداد في الأنف أو مشاكل في الحنجرة أو انسداد في مجرى التنفس. الإحصائيات بتذكر أن الرجال أكثر يعني شخيرا أثناء النوم من السيدات، وده يمكن ليه مسببات معينة هنتعرف عليها. كذلك هنعرف ايه الاسباب اللي بتؤدي لحدوث الشخير اثناء النوم، وايه علاقته بارتفاع ضغط الدم وامراض القلب، وهل حدوث الشخير عند الاطفال يؤدي الى صعوبة في التحصيل الدراسي ومشاكل في النمو بالنسبة لهم. اسئلة كثيرة جدا هنطرحها النهاردة وهنستفيد من هذا اللقاء من خلال دكتور جرجس وهبة، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة. أهلا بحضرتك دكتور. أهلا بحضرتك أستاذة داليا وأهلا بالسادة المشاهدين. سعداء بوجود حضرتك معنا النهاردة ومع كل متابعيك ومرضاك. ربنا يخليك. في البداية دكتور، لو اتكلمنا عن تعريف مبسط نقدر نقول إيه عن الشخير، وإيه الأسباب الفسيولوجية اللي بتؤدي لحدوثه؟ تمام. تعريفه هو إصدار صوت أثناء النفس، أثناء النوم. الطبيعي اللي النفس يبقى ناعم هادي بدون صوت ومريح، يعني المريض يبقى مرتاح وبدون صوت، نفس بدون صوت. حدوث صوت أثناء النوم بيبقى فيه خلل بيعمل لي صوت، هو ده ما يسمى الشخير. قبل ما هنتكلم خلينا نقول التركيب التشريحي بتاع الجزء العلوي من الممرات التنفسية. الطبيعي ايه اللي هو الفسيولوجي ايه، والحالات المرضية هتبقى عاملة ازاي. تركيب الأنف تركيب معقد شوية، يعني الأنف دي عبارة عن حجرتين يفصلها الحاجز الأنفي. الحاجز الأنفي ده عبارة عن جدار يفصل الأنف لجزء شمال وجزء يمين، حجرة شمال وحجرة يمين. تركيب الأنف كله بيتركز في الجدار الجانبي، لأن الجدار اللي هو ناحية الخط المنتصف هو الحاجز، ما فيهوش تعقيدات في تركيبه خالص الحقيقة. لكن التعقيدات في الجدار الجانبي للأنف الشمال ويمين. ربنا خلق لنا ثلاث رفوف كده، دي لزيادة مساحة السطح، لما عشان الهواء يعدي على ثنايات يكتسب درجة حرارة الجسم، يخش الرئتين بشكل بدرجة حرارة الجسم ما يأذيش نسيج الرئة اللي هو الحساس جدا. ده تركيبه الثلاث ثنايات دول الموجودة، ثانية علوية ومتوسطة وسفلى، بيخلوا مساحة السطح تزيد، ومع محافظة على ممر الهواء. يعني في الثنايات رايحة ناحية الحاجز، ناحية خط المنتصف، ولكن ما بتوصلوش، وفي نفس الوقت ما بتسدش الممر الهوائي، يعني في وجودها بحجمها الطبيعي ما بتسدش صعوبة في التنفس، عشان ما يبقاش في مقاومة للهواء وبالتالي صعوبة في التنفس. تمام. ده التركيب التشريحي بتاع الأنف. في جزء تاني اسمه، يعني الأنف ده في جزء أمامي اللي هو ده، في بلعوم أنفي، جزء من البلعوم اسمه البلعوم الأنفي، ده بتتواجد فيه اللحمية عند الأطفال، وده برضو بيبقى جزء تاني قد يحدث فيه مشاكل ويؤدي لنا للشخير. الجزء الأخير هو البلعوم الفمي. البلعوم الفمي ده اللي تقع فيه اللوستين، وبرضه من الاسباب بنقولها ليه عشان هنيجي تؤدي لحدوث الشخير. بالظبط كده. ده يعني عندنا انف وبلعوم انفي، وعندنا بلعوم فمي. دول الممرات العلويه للجهاز التنفسي اللي لو حصل فيهم اي حاجه
تؤدي الى حدوث الشخير. طيب الشخير طبيعي عند البعض ولا دائما بيكون السبب مشكلة طبية؟ زي ما قلت لحضرتك في بداية الكلام ان الطبيعي ان نفس المريض يبقى هادي خالص، ناعم، بدون صوت، بدون مجهود، ما يحصلش فيه مجهود. احيانا بعض السمان نسبيا، يعني السمان نسبيا يحصل فيهم الشخير بشكل بسيط. الاكثر السمان دول لما يبقى مجهد قوي طول الليل ويخش في نوم عميق اثناء نومه، والنوم في عمق النوم قوي، في عضله في البلعوم الفمي حوالين اللوز دي، العضله دي بترتخي خالص، هي ليها تون اثناء اليقظه، فالممر الهواء اثناء اليقظه بيبقى مفتوح. العضله دي لما تنقبض يوسع البلعوم. تركيب التشريحي ليها عجيب شويه، يعني عضلات الممرات لما تنقبض تضيق زي الشرايين والمريء وكده. العضله في المكان ده بالتحديد لما تنقبض يوسع، لانها ترتيبها الياف طوليه وعامله زي الاصاري في بعض كده، فلما تنقبض يوسع البلعوم. ده بيحصل اثناء اليقظه لان ليها تون. اثناء النوم العضله دي بتفقد التون بتاعها وقد لا تعمل، فتنهار، هذا النسيج ينهار ويقفل خالص خالص، ولانه نسيج رخ يعدي الهواء عليه يخبط فيه فيعمل برضو الصوت. ده الناس اللي بتبقى مجهده قوي وطبعا عندها عوامل تانية للشخير، بس مع الاجهاد العضله دي بترتخي اكتر وتبقى مؤهل لحدوث الشخير اذا وجدت بعض الاسباب الاخرى. يعني ممكن ان احنا نقول ان الشخير قد يحدث وقد يكون امر طبيعي وقد يكون له مسببات اخرى، زي ما حضرتك قلت مثلا السمنه، تمام، التدخين. التدخين احد العوامل المهمه جدا. التدخين بيفقد الغشاء المخاطي حيويته، فيبقى عنده استعداد للترهل. لما يكون غشاء مخاطي في ممر هواء مترهل، الهواء هيمشي يخبط فيه فيعمل برضه شخير. ده احد العوامل. الشخير هنا بسبب ترهل الغشاء المخاطي بيكون سببه ضعف الاغشاء المخاطيه، من احيانا بعض الالتهابات قد تجعل هذا الغشاء اكثر ترهلا. التدخين زي ما اثرت حضرتك برضو احد الاسباب المهمه جدا للشخير فيما بعد. العيوب الخلقيه قد يكون ليها دور ضروري يعني في حدوث هذا الامر. كلام جميل، ضروري جدا جدا. احنا قلنا التركيب التشريحي في البدايه ان في 3 رفوف غضاريف في الجدار الجانبي وفي خط المنتصف الحاجز الانفي. هنبدأ بالحاجز الأنفي. هو في خط المنتصف بشكل يفصل الحجرتين بالتساوي، مش هيحصل حاجة والنفس هيعدي. أحيانا انعواج الحاجز الأنفي بشكل ذو قيمة يؤثر، يخلي الاير فلو أو تدفق الهواء مش بذات النعومة، فيحصل تخبيط في الجدار فيعمل صوت، فينتج عنه الصوت. بقى الممر ضيق فيحدث صوت من خلال ممر الهواء. ده الحاجز. الغضاريف دي أحيانا تكبر، يعني في الطبيعي هي مش كبيرة والممر الهواء بيمشي بنعومة رايح جاي الهواء فيه، تدفق الهواء طبيعي جدا. لكن لما يحصل تضخم في الغضاريف دي نتيجة لحاجات كتير قوي، منها حساسية الأنف، منها التهابات الأنف الحادة والمزمنة. الحساسية والالتهابات الحادة والمزمنة بتخلي الغشاء المخاطي يورم في المكان ده. لما يورم الغشاء المخاطي يبقى على حساب ممر الهواء، يعني الممر الهواء يبدأ يتخنق، فلما يتخنق ممر الهواء يحدث صوت. الاير فلو ما بيبقاش سموث، ما بيبقاش بذات النعومه اللي هي ما تدينيش صوت، يعمل صوت. ده الخلل في التركيب. بعض حدوث اللحميات، يعني ده بقى حاجه غير طبيعيه خالص. اللحميات دي عباره عن تدلي في الغشاء المخاطي، مش مجرد ترهل، لا تدلي، يعني بتعبي ميه وتروح مستقره في الانف تقفله، وقد تقفله بشكل تام، بشكل كامل. يعني بالذات الاطفال كمان اللي يمكن بيعانوا من تضخم في اللوزتين، اللحميه واللوزتين مع بالظبط. كبر حجم اللحميه يعني بيحدث هذا كلام الصوت جميل اثناء جدا. النوم. طبعا برضو اللحميه واللوزتين هم نسيج لمفاوي، يعني اللحميه بتاعه الاطفال هي غير الكبار. لحميه الاطفال عباره عن نسيج لمفاوي ربنا خلقنا بيها زي ما خالق اللوزتين، في سن معينه بتنمو، بتكبر قوي، هنا لوقوعها في ممر الهواء بتقفله جزئيا او كليا. لو كليا الطفل وهو نايم مش هيتنفس من مناخيره خالص، احيانا يحدث، ويبدا يتنفس من بقه ممر بقه فيه لوزتين وفي سقف حلق وفي جدار البلعوم، كل ده انسجه رخوه،
الهواء يعدي، هواء يتنفس من بقه بس او جزئيا من فمه لو نموها ما قفلش ممر الهواء بشكل تام. كل الحاجات دي هيعدي الهواء جزئيا من الانف ومعظمه هيعدي من البق، كل ده على نسيج رخو ومترهل وضيق نسبيا فيؤدي الى الشخير، حدوث الشخير. بالظبط. طيب ايه الفرق ما بين الشخير البسيط وما بين توقف النفس اثناء النوم؟ تمام، مراحل. دي مرحله الاولانيه، دي مرحله اللي هي اسمها الشخير، بيبقى عندي انسداد جزئي. انسداد جزئي اثناء النوم، زي ما احنا اتفقنا ان في عضله بتبقى المفروض انها انقباضها اثناء اليقظه بيوسع البلعوم الانفي، لا تعمل اثناء النوم فينهار هذا النسيج. يحصل ايه بقى؟ ال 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 النسيج ده لما بيقفل خالص خالص النفس يقف. طبعا المريض مش متبنج فهو عايش، مش هيموت يعني، لكن هيتوقف بشكل متكرر طول ساعات نومه. يعني بيحصل ايه؟ ان العضله دي تنهار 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 لحد ما تقفل البلعوم خالص. والبلعوم ده ممر هواء، ممر طعام طبعا. ما احنا بصدد انه ممر هواء دلوقتي، يقفل خالص البلعوم الفم. فيحصل ايه بقى في المرحله دي؟ هو قفل، مش هيموت المريض، مش هيموت، انما هيعلى ثاني اكسيد الكربون في الدم. بالظبط، لان مفيش اكسجين، مفيش تبادل غازات بشكل يعني المثالي، المعادله السليمه يعني بالظبط. وفي نفس الوقت الاكسجين هيقل. الحاجتين دول بيروحوا ايه؟ ينبهوا مراكز التنفس اللي موجوده في المخ. لما يتنبه مركز المخ فيصحي المريض، يصحى يلقف نفسه او درجه يقظته تزيد. لما يصحى العضله هتسترجع التون بتاعها وتفتح البلعوم الفمي اللي احنا اتفقنا ان هو حصل له انهيار وقفل. لما يفتح البلعوم الفمي المريض هياخد نفسه بنعومه فيصحى فياخد نفسه براحته، فيخش في عمق النوم تاني، وبعد كده تنهار العضله مره اخرى فيحدث ارتفاع نسبه ثاني اكسيد الكربون وقله نسبه الاكسجين. تنبيه لمراكز التنفس في المخ عشان يستيقظ المريض ويقدر ان هو يتنفس وهكذا. طيب مضاعفات هذا الامر دكتور؟ الكلام ده لو استمر يعني ما عالجناهوش وكل ليله يحصل له كده، ده تبعيات خطيره جدا بتاثر اكتر على الجهاز الدوري والقلب. اللي بيحصل انه ارتفاع ثاني اكسيد الكربون وانخفاض الاكسجين، والمريض بيعتل اثناء اخذان نفسه، ده بيؤدي الى ارتفاع ضغط الدم. الطبيعي ان احنا ضغط دمنا بيوطى اثناء النوم يعني من 10 ل 15%. هنا حصل خلل في العمليه ان هو ضغطه بيقل شويه اثناء نومه، لا ضغطه عالي، ومع تكرار دي ويوميا يحصل ويتكرر ده، ضغطه يفضل مستمر عالي طول حتى النهار اثناء الاستيقاظ. بالظبط، نتيجه لتوقف التنفس اكثر من مره اثناء النوم. دي دوره طويله. بس هي البدايه كان شخير بسيط، وبعدين هو ما تداركش الامر، اهمل الامر، ما ذهبش الى طبيب مختص علشان يشوف المسببات، فوصل الى توقف في التنفس متكرر بشكل متكرر طول ساعات نومه. طيب يعني اذا هنا في علاقه برضو ما بين الاكتئاب او التوتر او الشعور بالقلق وعدم الارتياح اثناء الاستيقاظ او على مدار فتره النهار لقله النوم والسبب الشخير. بالظبط. الكواليتي بتاعت النوم مش حلوه، مش بس الشخير كصوت، الكواليتي بتاعت النوم خلاص مش لطيفه خالص. مش نايم واخد راحته، مش نايم ساعات نوم متصله وقام يعني واخد حقه واخد راحته من الراحه، فبيبقى طول الليل انشس قوي، يعني منزعج وعايز ينام، يعني هو عنده ميل للنوم لانه ما نامش كويس. بالظبط، لانه ما خدش يعني الوقت ويخش في الكافي اكتئاب. من النوم. لو استمر هذا الامر بدون تدخل علاجي على طول متوتر طول النهار ويخش في اكتئاب. لابد من التدخل العلاج ونفسه اثناء النوم يستقر ويبقى ناعم وما فيهوش اي انسدادات، وبالتالي يبقى ياخد ساعات نومه بشكل كافي وكواليتي بتاعت النوم احسن، فبالتالي يقظته هتبقى برضو على نفس المستوى. طيب الشخير مرتبط يعني بكبر السن او كلما يعني الانسان تقدم في العمر تمام. يعني بيحدث هذا الصوت او هذا الشخير؟ ده حقيقي ولا لا يشترط؟ لا حقيقي، ده ليه علاقة وثيقة جدا. مع تقدم العمر الأنسجة بتترهل قوي، يعني بالنسيج الرجل الكبير او السيدة يعني النسيج بيترهل زي الوش لما بيكرمش كده،
يبقى نفس الحكايه بتحصل على مستوى الاغشيه المخاطيه، هي كمان بتترهل. لما يكون في ممر هواء ونسيج مخاطي مترهل هيقفل ممر الهواء جزئيا، ولانه نسيج رخو الهواء هيخبط فيه يعمل صوت، ده مع تقدم العمر طبعا بيحصل. بالتاكيد، يعني يمكن احنا بنلاحظها يعني الكبار. مع كبار السن ان هو بيكون في صوت عالي اللي هو صوت الشخير اثناء النوم، كمان في صعوبه في التنفس، هو بيلجأ ان هو بيتنفس من الفم وبيكون التنفس متقطع، مقاومه هواء، في مقاومه هواء. طيب ليه الرجال يعني اكثر وفقا للاحصائيات يعني من حدوث الشخير اثناء النوم عن السيدات؟ ده حقيقي، هم عندهم ميل للسمنه اكتر. يعني من اهم اسباب الشخير السمنه، زياده الوزن. زياده الوزن، الدهون بتترسب في الرقبه وفي ممر الهواء فبتضيقه، فده احد الاسباب. السمنه اكثر انتشارا في الرجاله. الحاجه الثانيه التدخين اللي هو بيضعف الاغشيه المخاطيه وبتخليها مترهله، برضو اكثر في الرجاله. ده نتج عنه احصائيا انه يكون الشخير بنسبه اعلى بين الذكور عن الاناث. وضعيه النوم ليها دخل او ليها علاقه بحدوث هذا الصوت او بحدوث الشخير؟ ضروري ضروري. النوم فلات على استلقاء على الظهر بيحصل ايه برضو من ضمن الاسباب اللي احنا ما ذكرناهاش، اللسان لو حصل فيه نمو شويه او حاجه. في الطبيعي حتى اللسان الاستلقاء على الظهر، اللسان ليه قاعده كبيره قوي اكتر من الجزء اللي احنا بنشوفه بره ده. لما نطلع لساننا في جزء بيطلع بره، مش ده اللسان، القاعده بتاعته اكبر من اللسان اللي بنشوفه كتير قوي. استضافتنا المسببات اللي بتؤدي لحدوث الشخير ابتعادا عن حاله مرضيه، يعني وضعيه النوم قد تؤدي الى هذا الامر. حضرتك ذكرت جزئيه برضو مهمه جدا، ان ممكن يكون الصوت ده او الشخير ده ناتج عن مشكله او عن اللسان، يعني ما يشترطش ان يكون في مشاكل في الانف او انسداد في الانف. تمام. قاعده اللسان عند بعض الافراد بتبقى كبيره شويه، فمع الاستلقاء احنا بنتكلم عن وضعيته اثناء النوم، وده اللي ليه عامل او لا في الشخير. وهو مستلقي على ظهره، القاعدة اللسان بترمي على ممر الهواء، هو ده مكانها ملوش تاني، مش هترمي غير على ممر الهواء، فبالتالي برضو بتخنقه. ولما يكون اللسان فيه امراض بنمو او حاجة ممكن تقفل ممر الهواء خالص، فبالتالي ده احد الوضعية بتاعت النوم فلات، الاسترخاء على الظهر، ده من العوامل اللي قد تؤدي الى الشخير بصورة اكبر. طيب أنا عايزة أتكلم مع حضرتك عن الأطفال وحدوث الشخير بالنسبة للطفل. هل يعني هذا الأمر يعد أمر طبيعي، ولا إمتى الأم تستشعر إن في مشكلة هنا صحية الطفل بيعاني منها ويجب إن هي تنتبه وتذهب إلى طبيب مختص لمعالجة الأمر؟ تمام. لما الطفل ينام في اي وضعيه وتلاقيه فاتح بقه، هي بتبص عليه وهو نايم قطعا الام، وتلاقيه فاتح بقه وفي صوت اثناء النفس، لازم تسعى واول واحد تروح له هو مش دكتور الاطفال، دكتور الانف والاذن. اللي بيحصل ايه بقى الاطفال، وده السبب الاكثر شيوعا للشخير في الاطفال. اللي بيحصل انه اللحميه اللي هي قلنا نسيج لمفاوي خلف الانف، النسيج ده هو تماما يشبه نسيج اللوستين تماما، هو نسيج واحد، والثلاث حاجات دول ربنا خالقهم بطبيعي الحال موجودين في المكان ده، في مدخل الهواء والطعام لالتقاط اي شوائب او اي ميكروبات عالقه بالهواء او بالاكل مبكرا، يعمل تنقيه للهواء والاكل الى حد كبير. اللحميه بقى، احنا بصدد اللحميه في الاطفال دي عندها استعداد للنمو قوي في سنين العمر الاولى من تكرار برضو التقاط العدوى في الاطفال. لما بتكبر اللحميه بالذات بتقفل ممر الهواء، قد تصل الى حد القفله بشكل تام، تقفله خالص. ساعتها الطفل هياخد صعوبه في التنفس، مش هياخده من مناخيره او جزئيه من مناخيره برضه، والباقي كله هياخده هيتنفس من بقه، وكل المنطقه دي نسيج رخو، سواء اللحميه نفسها، سواء وجود اللوستين بمخداتها، بوجود اللسان، قاعده اللسان، كل ده نسيج رخو يعدي الهواء على المكان ده، يحدث الهزه فيه وبالتالي يحصل الصوت. طيب حضرتك ذكرت ان ممكن يكون اللسان ليه علاقه بحدوث الصوت وليس انسداد في الانف او الحاجز الانفي او عيب خلقي. طيب ده يخلينا ان احنا يعني نسال كده سؤال خاص بولادنا اطفال متلازمه داون. تمام.
لان تمام. يعني في الطفل يعني اللي عنده متلازمه داون بيبقى اللسان كبير. كبير وحجمه كبير وخارج يعني للخارج قليلا عن الطفل العادي. طبعا ده في الوضع العادي. اثناء نومه بيبقى كله فوق، فكله برضه بيرمي قافل ممر الهواء سواء في اي وضع، خصوصا طبعا لو نام فلات ومستلقي على ظهره. هيبقى اللسان ده من الاعضاء المهمه جدا والمسببه للشخير في حاله نموه، وزي ما اثرت حضرتك وقلتي في حالات الداون سندروم. طب ممكن يعني نتلافاها او يكون في حلول يعني لهؤلاء الاطفال؟ هي في عمليات اذا وصل لحد انه اللسان ده وصل لوقف ممر الهواء، ساعات بيستأصل اللسان جزئيا من ضمن العمليات كحلول كحل يعني. وممكن نعدل في وضع الفك السفلي نفسه بحيث ان هو يتراجع يعني بعض الاسباب برضه تشريحيا بيبقى الفك السفلي بيبقى راجع لورا، راجع او قصير. بيتم برضو علاج فيه عمليات طويله قوي، عمليات بتبقى بناخد الفك ده وبنطلعه قدام بما عليه من مركبات، منها اللسان نطلعه قدام شويه بحيث انه ما يكسيش على مر الهواء ويقفله. احد العمليات برضو ان احنا نستأصل اللسان جزئيا. بعض الناس اللي عندها حاجات كتير قوي ممكن نلجأ لانهم نفتح لهم القصبه الهوائيه يتنفس بقى مباشره. امتى بنلجأ لهذا دي بعد استنفاذ دكتور؟ بعد استنفاذ كافه الحلول وعنده كذا سبب وصعب جدا التعامل معاهم، قد نصل الى الشق الحنجري ويتنفس مباشره من الشق الحنجري دوت. طيب ايه العلاجات المتاحه يعني بالنسبه لتغيير نمط الحياه قبل التدخل الجراحي او الدوائي او الطبي؟ بالظبط، كلام سليم قوي. الاول حاجه زي ما احنا اتفقنا ان هو اكثر الاسباب شيوعا هو السمنه. لابد تغيير نمط الحياه الغذائي بالنسبه للفرد العام عموما، يعني بانه لازم يخس. يعني كل السمان اللي بيشخروا ما عندهمش اسباب اخرى لو نجحوا يخسوا او يعني ينزلوا وزنهم بشكل ذو قيمه، يعني ينزل ربع وزنه مثلا، في ناس فوق ال 100 كيلو وفي ناس في ال 120، لو نجح انه ينزل ربع القيمه دي يخسرها، هيروح الشخير. شوف قد ايه يعني اهميه السمنه كسبب، يروح الشخير تماما. ولو وصل لوزنه المثالي طبعا عمره ما هيشخر تاني، يوصل لوزنه المثالي، لان السمنه هي الاسباب الاكثر شيوعا المسببه للشخير. تغيير نمط الغذائي بتاعه، يعني لازم يتعود، مش لازم بقى العيش والبيتزا والبطاطس المعجنات، يعني كل المعجنات دي بكافه اشكالها يختزلها، يعني يختزل لاكثر من نص، هتساعده يخس لو عمل كده. صحيح. ولو هو في ناس ما بتاكلش بس بتاكل كتير، بتملى بطنها وجبات التانية بروتينات ودهون والحاجات التانية اللي ما فيهاش عيش ولا بيتزا ولا دي ولا حاجه ولا سكر، بس ده برضه ما ياخدش الكميه دي، برضه يختزل اكله، يختزل وجبته بشكل ذو قيمه، يركز على يعني الخضار، الفاكهه الطازه، الاكل المفيد او الاكل الصحي المفيد اللي مش هيديله سعرات حراريه كتير. طيب الاكل بالليل او قبل النوم ده من المسببات اللي تؤدي لحدوث الشخير؟ طبعا. المعده برضه لما بتتملي مباشره اثناء النوم مع الاستلقاء عبر، هي بتضغط على الحجاب الحاجز، بتخلي برضه في خلل في ممرات الهواء. زي ما قلنا النوم فلات برضه، ينام على مخده اعلى شويه، يعني الحجاب الحاجز لما بيترفع بيخلي فيه خلل في التيار الهواء نفسه، فبالتالي قد يكون احد الاسباب. طب ايه العلاقه ما بين الشخير وامراض القلب وارتفاع ضغط الدم دكتور؟ ده سؤال مهم جدا، بشكرك عليه جدا. زي ما قلنا اثناء في العادي في الفسيولوجي النوم بينخفض معاه الضغط من 15 او من 10 ل 15%. اثناء بقى الشخير اثناء النوم ده المريض بيبذل مجهود في افورت، بيعتل اثناء نومه، وزي ما قلنا هنا بقى بدل ما ضغطه ينخفض هيبدا ضغطه يعلى مع تكرار الدوره اللي احنا قلنا عليها، ارتفاع نسبة ثاني أكسيد الكربون وانخفاض نسبة الأكسجين، يحصل تنبيه لده، يصحى شوية، يخش في عمق النوم وتقفل العضلة دي، يرتفع ثاني أكسيد. الدورة دي بترفع ضغط الدم، بترفعه بقى، يعني هو ما بقاش واحد بيبذل مجهود أثناء نومه، يعني كأنه صاحي وأكتر من صاحي، فيرتفع ضغط الدم طول الليل. ولو تكررت هذه العملية ولم يتم علاجها يرتفع ضغطه أثناء نهاره. ارتفاع ضغط الدم بيأثر على القلب ويأثر على
معدل الضربات، ضربات القلب نفسه يعني وقد يصل الى التوقف الكامل، كاردياك ارست، ويموت المريض. شوفي قد ايه خطوره الخلل اللي بيحصل ده. ارتفاع ضغط الدم ده من الشخير اللي فيه من كتير انسداد ممرات جدا الهواء. مننا بيعتقد ان هو ده امر طبيعي وامر بسيط. لا، ده انت بتشخر وانت نايم، او انت بتشخري وانت نايمه. معلش اصل انا كنت مجهده، معلش اصل المخده كانت مرتفعه شويه. يعني بيجد مبررات، اتزحلقت من على المخده. حاجات كتير قوي. لا، لابد تبحث طالما في صوت اثناء النفس، اثناء النوم، لابد انه يبحث الامر، ولازم يكون هناك سبب. ايه اللي يخليني ان انا انتبه ان انا عندي مشكله، وخاصه ان الامر ده بيحدث اثناء النوم؟ فالشخص اللي يعني بجانب المريض هو اللي بيحصل له عمليه انزعاج من الصوت ده، بينزعج. لكن التبعيات اخطر في المريض نفسه، في المشخر نفسه طبعا. اللي بيشخر طول الليل زي ما قلنا تبعياتها في منتهى الخطوره على الجهاز الدوري بالتحديد. ارتفاع ضغط الدم المستمر حتى اثناء اليقظه، خلل في عمليه معدلات ضربات القلب، قد تصل الى التوقف التام والكاردياك ارست او الموت المفاجئ اثناء النوم نتيجه للشخير وتوقف وانقطاع النفس اكثر من مره. بس انا يعني كمريضه انتبه ازاي دكتور؟ ما انا ممكن اقول ايه ده، انا عندي القلب، انا حاسه بنبضات قلبي مرتفعه، او انا مريضه ضغط. انتبه ازاي ان عندي مشكله من الشخير واتجه لاستشاري واخصائي انف واذن؟ هو اول واحد هينبهني الصوت، يعني هو في مراحله الاولى ممكن اصحى على الصوت، او الشخص يقول له انت المرافق دي في مراحله الخفيفه يعني. فلا بد من السعي مبكرا، لان الاسباب دي لما بتقعد تتساب لفترات طويله قد توصل لي توقف النفس، وبالتالي دخلت في الخطوره. صحيح. فمن بدايه الامر لما انا المنبه اللي جنبي، البارتنر، المرافق السرير اللي جنبه، الزوج او الزوجه يعني، يقول له ان بتشخر اثناء النوم والموضوع مثلا بيزيد، لابد انه يسعى من المرحله دي، لابد انه يسعى. مرضى ضغط الدم العالي قد يكون سببهم الشخير. يعني مرضى الضغط يعني يتقاس روتين كده مره كل شهر حتى، ويجد اللي بيقيس له، او مريض يعرف ان ضغطه عالي، او هو ملتزم. يعني خلينا برضو نقول ضغطه عالي بس هو ملتزم، هو حد ملتزم. بيعمل تشيك افري ناو اند زين كده مع الدكاتره، وبيعمل تحليل وحاجات كده، يكتشف ارتفاع ضغط الدم ده لازم يبحثوا. قد يكون سببه فعلا احد عوامل ارتفاع ضغط الدم اللي زي ما قلنا انه يكون بشخر طولي وتوقف نفسه بشكل متكرر اثناء نومه. العامل الوراثي ليه دخل في الموضوع ولا ملوش علاقه؟ يعني لو حد عيله معروف عنها او عن تاريخها المرضي ان هي دايما عندها انسداد مثلا في الحاجز الانفي او مشاكل في اللحميه وهكذا. الحساسيه قد تورث. الحساسيه بتؤدي الى تضخم غضاريف الانف زي ما قلنا في بدايه الكلام، وبالتالي بتسد ممرات الهواء جزئيا. السمنه هنا ناتجه عن عادات الاكل. في اسر بتحب تاكل كلها بكل مختلف اعضائها، فده برضو ده هيؤدي للسمنه، وبالتالي قد يؤدي الى الشخير اثناء النوم. طيب ايه الجديد في الطب والتدخلات العلاجيه بعيدا عن الجراحه او قبل التدخل الجراحي؟ تمام. هو احنا زي ما قلنا ان جزء من اسبابه في التهابات وفي حساسيه في الانف والممرات الهوائيه، يتم علاجها بشكل جيد جدا، تفتح ممرات الهواء، وبالتالي يعالج المريض من الشخير. الشخير هنا بيبقى عرض نتيجه للحساسيه مثلا او لمرض معين، يتم علاج هذا المرض بشكل تام طبعا ما لم يكن عنده اي حاجه تاني، وبالتالي هيعالج تماما جدا جدا. السكه الثانيه مش بس علاج طبي او عقاقير، قد نلجأ لمضخة هواء اسمها سي باب، الناس كلها عارفاها. مضخة الهواء دي هو بيدفع لي الهواء بشكل بوزيتيف طول الليل، منتظم، وبيديله دي بتتركب على الانف والفم، وبتدفع الهواء بشكل متكرر، فبيفتح ممرات الهواء اللي هي قابلة للانهيار، بيفتحها بقى خلاص. يعني الهواء بيتدفق بشكل بقوة. ده المريض بيستخدمها أثناء النوم ولا أثناء النوم؟ جلسات عند الطبيب؟ لا، ياخدها طول فترة نومه. هي مش حلوة قوي، ما بيحبهاش المرضى لما بيجربوها، انما هو المريض ده لو رافض لإجراء اي جراحة تصحيح للأماكن اللي فيها السبب، نقول له بنلجأ إلى الجهاز. بالظبط. طيب الليزر ليها تدخل في علاج الشخير؟ الليزر
طبعا كل المشاكل الجراحيه اللي موجوده، تضخم غضاريف، تضخم، ترهل في سقف الحلق، كل الحاجات دي بتعالج جراحيا. من ضمن الجراحات بتاعتها بالليزر. يعني تضخم غضاريف الانف ده، خصوصا الغضروف السفلي للانف، ده ساعات يقفل برضه ممر الهواء خالص. احد طرق الجراحه بتاعته بالليزر، وممكن يتم استئصاله بالجراحه العاديه بالمنظار من غير ليزر. لكن الليزر ليه دور هنا. الليزر ليه دور تاني، او الخط الجراحي وبما فيهم الليزر، ترهل سقف الحلق، وجود اللوستين، وجود لحميه في الاطفال. الكلام ده لو اتشال هيتحرر ممر الهواء من خنقته او من قفلته الجزئيه وتنفس طبيعي. دور الليزر هنا موجود برضه. استئصال لوستين دلوقتي فيه بالليزر، استئصال اللحميه نفس الحكايه. استئصال جزء من سقف الحلق الرخو لما يبقى مترهل ومعاه اللهاه، بيستأصل بمعايير معينه بحيث ما يفقدش العضله قوتها، ويفتح، ويتشال معاه اللوستين، ويتشال معاه جزء من مخدات اللوز. الممر الهوائي يفتح وغير قابل للانهيار. يتم بعد الالتئام بيلتئم بتليف. التليف ده نسيج غير قابل للانهيار، يفتح ممر الهواء، وبالتالي المريض ياخد نفسه براحته طول الليل، ويروح السبب اللي كان عنده قبل كده. ده التدخلات الجراحيه الغير تقليديه اللي هي بالمنظار او بالليزر. طيب في تدخلات بالطرق العاديه جراحيا؟ كل اللي انا قلته ده قد يتم بالجراحه العاديه. يعني ايه الحالات اللي انا بتدخل هنا جراحه عاديه؟ بجراحه عاديه. الترهل سقف الحلق واللوز ومخداتها بتتشال بالجراحه زي مبعد فكين، وبشكل مباشر بيتم استئصال كل الاجزاء المترهله دي بما فيها سقف الحلق الرخو بالجراحه التقليديه، مفيش فيها اي في بعض حالات يعني لا يستحب ان يعني كطبيب يتم التدخل بالطرق المعتاده جراحيا نظرا لظروف مرضيه عند المريض. يعني يستحب ان هو يكون بالمنظار او بالليزر افضل. هو في كل الحالات المريض لازم يتبنج. فهو لو هنتكلم في الجزئيه دي، احنا بنتكلم في تخديره. عند تخديره اقوم بالجراحه، اقوم بالليزر، اقوم باي حاجه، الدنيا هتمشي بشكل عادي. بس هو طالما خلاص انا دخلت في تخدير، الطرق كلها مسموحه. موضوع مهم جدا، وحضرتك يعني بتقدم معلومات طبية ومعلومات قيمة لكل السادة المشاهدين والمتابعين لينا علشان ينتبهوا لخطورة هذا الأمر. الموضوع مش مجرد شخير ناتج عن ان انا عندي ارهاق او طول اليوم انا بشتغل او وضعية نوم خطأ او المخدة او الوسادة مرتفعة او راسي اتحركت. لا، ده قد يكون في مشكلة صحية كبيرة لابد من معالجة. التدخل طبعا في البداية أفضل شيء طبعا، وبتكون النتائج بالنسبة للطبيب أحسن مع المريض. طيب هل في تقنيات حديثة لعلاج الشخير حاليا بدون الطرق التقليدية أو بدون الطرق اللي احنا اتكلمنا عنها مع حضرتك؟ لا، زي ما حضرتك أثرتي وقلتي الليزر ده من الحاجات الخطوط المهمة قوي، اللي هي اقل غزو للنسيج. يعني اقل غزو للنسيج، اقل هو برضو خط جراحي، بس ما النزف في العمليه اقل ما يمكن، بوفر على المريض. الوقت بيكون قد ايه؟ الوقت اقصر طبعا في الليزر، اقصر من غير كلام طبعا. هو هناك في بعض حسب السبب. يعني انا بتدخل ممكن الفك السفلي ده لو هو من القصير او راجع لورا، ممكن اتدخل نكسره ونطلعه قدام شويه. يعني ده من ضمن الخطوط العلاجيه في بعض المرضى. الحلول بعض الحلول. لو هو اكتشفنا او بفحص المريض اكتشفنا ان الفك السفلي ده قصير او راجع لورا، بيتم التعامل معاه برضو بان احنا بنطوله لقدام. يعني في بعض حط الرقع او حاجه، او نشده لقدام ياخد معاه كل الستراكشرز اللي هي لازقه فيه من اللسان، من يفتح ممر الهواء في النهايه. بحيث ان احنا نصحح الوضعيه. تصحح الوضعيه بالظبط كده، تمرير الهواء عن طريق عمليه في العظم. احيانا يعني كل الحاجات دي ما بنقدرش نلجا لها. ساعتها ما قدمناش غير ان احنا نفتح القصبة الهوائية للمريض ونفسه يبقى. وده طبعا ايه الاسباب اللي بتخلي حضرتك يعني او كافة الاطباء ان هم ما يلجأوش لهذا الاجراء ويلجأوا الى الشق الحنجري؟ لو عنده اسباب متعددة التعامل معاها بيبقى صعب.
او التعامل معاها اجماليا بيبقى صعب. حاله مرضيه؟ طبعا الحالات دي كلها اللي احنا قلنا المسببات دي كلها متعدده متشابكه مع بعض، وخلاص ما قدامناش حل غير انك تفتح له القصبه الهوائيه، لان طبعا المهمه الحياه، انت عايز تحافظ طبعا على حياه المريض ريجاردلس بقى ان هو في بقى حاجات تانية كده مش قادرين، ده هو هيعيش يعني يفتح له القصبه ويتنفس منها ياخد هواء وهيكمل حياته بالشكل ده. يعني مش هيبقى متضايق؟ اكيد يعني متضايق، بس هو اكيد لو ما عملش كده هيموت، ممكن يموت. لان احنا هنا وصلنا لمرحله تكرار انقطاع التنفس اثناء النوم وهو ما تداركش وتدخل يعني بالنسبه لمعالجه موضوع الشخير او حدوث لو الصوت المرتفع المزعج اثناء النوم. كلها متعدده وحلولها صعب. طيب شكل الانف الخارجي ممكن يكون سبب في الشخير او في حدوث الشخير اثناء النوم؟ بعض التشوهات الخلقيه عايزه تقولي حضرتك. ايوه. هو لو نتج عنها انعواج، يعني ممكن يكون الهرم دون معوج مثلا، هيبقى معاه قطعا انعواج في الحاجز الانفي. الاعواج في الحاجز الانفي دون هو ده من ضمن الاسباب اللي احنا قلنا عليه، الاير فلو او تدفق الهواء داخل الممرات الانفيه بيبقى مختل، برضه ممكن يعمل شخير. فاذا التشوهات قد تكون احد الاسباب طبعا. طيب اعوجاج الحاجز الانفي، هل ممكن ان هنا الطبيب يعني او الجراح بالنسبه للانف والاذن والحنجره يتدخل جراحيا بحيث ان هو يتم عدل الحاجز الانفي على قدر المستطاع فكده نتغلب على المشكله طبعا، ولا في تدخل اخر او في حلول طبعا اخرى؟ لا، لو تراءى ليا، لو السبب اللي هو واضح قدامي اعوجاج في الحاجز الانفي نتيجه لتشوه، نتيجه لخبطه، نتيجه ساعات الطفل بيتولد بالشكل ده وخلاص تدركنا ان السبب ده هو سبب الشخير، لو عدلناه هيروح الشخير. التعامل مع السبب اهم من اي حاجه، يعني اي مسبب للشخير لو تم التعامل معه وعلاجه كل حاجه تبقى تمام. بيتم السيطره عليه. طيب حضرتك في سياق الحديث في البدايه ذكرت ان ممكن يحدث الشخير نتيجه لمشاكل في اللسان. تمام. حتى يعني قلنا بالنسبه لولادنا الاطفال متلازمه داون. طيب في مشاكل ممكن تؤدي الى الشخير بعيدا عن مشاكل في اللسان او في الانف خاصه بالحنجره؟ الحنجره، انسداد الحنجره ده اكثر خطوره طبعا. يعني لو حصل انسداد في الحنجره هو ما بقاش اسمه شخير، اسمه شحير. مستوى تاني من انسداد الممرات التنفسيه. الشحير ده يبقى يعني المريض يعني هنا يحسها هو يعني من صوت الشخير باين قوي ان هو الجزء ايوه اكثر خطوره، الشخير ام الشحير؟ الشحير ده ما هنستناش عليه خالص. الشحير دون بان خلاص ما عندوش بدايل، يعني لو انسداد انف وعملت شخير عندي ممر هوائي فمي يقدر يعني يمشي بيه اموره، انما الحنجره ما فيش بدايل خلاص، الهواء واصل ليها كده وخلاص. حصل انسداد في الحنجره مفاجئ مثلا، حصل انسداد مفاجئ، طفل بيزمر بحاجه او ماسك حاطط في بقه لبيسه ونزلت عدت من الممرات الفميه واتحشرت في الحنجره. ابتلعها يا ريت، يعني اقل خطوره طبعا. هو او وقفت في الحنجره دي بقى اللي مصيبه، ولو عدت اكتر من كده هتقفل لي ممرات القصبه الهوائيه وكده. انما وقوفها في الحنجره ده في منتهى الخطوره، ما عنديش ممر تاني خلاص، الهواء ده لازم من هنا يروح للجسم. قفلت الحنجره دي ممكن اساعده في الحاله ديت باجراء معين يعني الام تعمله قبل ما يعني اروح للمستشفى او اروح لعياده الطبيب؟ واحيانا في ناس متعلمه المانوفر ده او هذا الاجراء، ان هو بيقف لو حاجه عالقه بالحنجره، عمله معدنيه مثلا وقفت او بخرزه، بيقف ورا المريض وبيحط ايده على بطنه ويروح ساحب بطنه في اتجاه صدره، في اتجاه الحجاب الحاجز، بيرفع الضغط في ممرات الهواء فبتطرد الجسم الغريب ده اللي حصل، سواء عمله معدنيه سواء بليه جسم سواء غريب. ده في ناس متدربه عليه جدا. صحيح. وفي ناس عارفاه، مش دكاتره. يعني طبعا ده ممكن يحصل في اي وقت، يعني في كده بقدر ان انا يعني اسعف او انقذ الطفل. الاسعاف الاولي، وقد يكون مش محتاج حاجه تاني، يعني قد لا خلاص، ما هو مجرد ان هو يعني الجزء الغريب ده او الجسم الغريب ده خرج، السبب زال، فالموضوع قدرنا ان احنا نسيطر عليه. طيب لو طفل يعني طفل 5 شهور 6 شهور، احيانا الام يعني في وقت ان هي بتطعم الطفل بتطعمه، يعني بتديله بعض حاجات بسيطه كده من ممرات النفس. وبعدين حاجه وقفت في ممرات النفس، قد يحدث فالطفل بيشرق وبيزرق، تساعده ازاي هنا؟ هي برضو نفس مانوفر زي ده كده ولا او اجراء كده، ده احده بس تروح دب على ظهره كده من ورا، ضغط على ظهره بالطريقه دي
بالطريقه دي. ما تقلبوش يعني، تخلي راس الطفل فوق ورجليه وهي كده بتعمل كده بتبقى قلبها مع الحركه على الظهر. مع الحركه على الظهر برضه. اي جسم غريب دخل ممر التنفسي برضه بيلاقي سكته لبره، بتقدر ان هي تتخلص من تخرج من الحاله دي. تمام. طيب الشخير عند الاطفال بيؤثر على تحصيلهم الدراسي ونموهم دكتور؟ سؤال هايل. طبعا الفكره في الطفل ده، بصي، غذاء المخ واللازم لتطور المخ الجلوكوز والاكسجين. اي حاجه هياكلها هتتحول لجلوكوز، فما عنديش مشكله قوي في الاكل. حتى لو عنده لوستين كبار الاكل هيبلع، يعني هو نسيج رخ، الاكل هيعدي من سكته ويتبلع، وبالتالي هيتحول لجلوكوز وهيروح للمخ. المهم الثاني الاكسجين، دول لازمين الاثنين لتطور ونمو المخ بشكل طبيعي. طيب تخيلي طفل محروم من الاكسجين بتاعه جزئيا اثناء ساعات نومه اللي قد تصل 11 و12 ساعه في الاطفال الصغيرين. اتحرم جزئيا من الاكسجين، تطور المخ ما بيبقاش بذات المثاليه، الكفاءه او يعني كاقرانه الطبيعيين اللي ما عندهمش المشكله دي. كلام هايل. فبالتالي مع على اللونج تيرم، طبعا هي مش في يوم وليله، طبعا على اللونج تيرم هتلاقي هذا الطفل مش بذكاء الطفل اللي ما عندوش انسداد ممرات هواء وما عندوش لحميه. فاللحميه دي من ضمن الحاجات اللي احنا بنبادر باجراء عمليه الاستئصال. طبعا اللوزتين واللحميه. اللوزتين واللحميه اول حاجه مش تكرار التهابهم. تكرار الالتهاب احد دوافع الاستئصال اللوزتين واللحميه. ده مؤشر في منتهى الخطوره، تكرار الالتهاب جدا. الاهم بقى من ده كله هو مشاركتهم في انسداد ممر الهواء. يعني الاثنين دول، يعني الاوبستراكتيف بريزنج ده في منتهى الخطوره، وانا عندي الفرصه ان انا اتحرر منه واحرر ممر الهواء. هو اول دافع لاستئصال اللوستين واللحميه هو انسداد الممرات الهوائيه. طبعا. طيب لو تم يعني اجراء لازاله اللحميه عند الطفل علشان يعني نتغلب على مشكله الشخير والصوت وعدم القدره على تنفس الطفل اثناء النوم، بيزول الامر وبينتهي. هل في احتماليه ان هي تعود مره اخرى؟ اللحميه في كتير بيقولنا بعد ما عملوها قبل كده. طبعا بصي، هو في عوامل كتير قوي، منها انها لم تستأصل جيد بالكامل. خلينا لم تستأصل كامله، فيبقى ليها جذور فتطلع تاني. الحاجه الثانيه، المنطقه دي اللي فيها اللحميه هي فيها انسجه لمفاويه منتشره، مش بس اللحميه. قد تنمو هي كمان، ما هو ما قربلهاش الجراح، والجراح شال اللحميه بشكل جيد جدا، شالها وخلى الجدار الخلفي للبلعوم الانفي مفيش حاجه خالص. في لحميات تانية موجوده في المنطقه دي قد تنمو. لحميات تانية حوالين مثلا قناه استاكيوس في لحميه، في لحميات منتشره بشكل او يعني الانسجه الليمفاويه منتشره متعدده في المكان ده، قد تنمو وتشارك في انسداد ممر الهواء بالرغم انه شال اللحميه برضه بشكل كويس. بيتم طبعا التعامل معاها فيما بعد، خصوصا ارتجاع اللحميه. ارتجاعها ده هو جراحيا، هنتدخل جراحيا مره اخرى ولا يعني في تقنيات يعني بنفس الصوره؟ مختلفة؟ لا، الليزر موجود، الليزر برضه موجود بنفس الصوره، بس لابد من التخلص من اي نمو في المكان ده لو حصل بعد استئصال اللحميه. بالتاكيد. طيب زي ما احنا اتكلمنا عن الاطفال، ان الشخير ممكن يؤدي الى حدوث مشاكل للطفل بالنسبة للتحصيل أو للنمو نتيجة لقلة وصول الأكسجين للمخ. هقطعك معلش. قوة تطور المخ ما بقاش بذات الكفاءة وبذات المثالية زي واحد ما عندوش. الحاجة الثانية هو نومه طول الليل، الكواليتي اوف نومه ما كانتش حلوه خالص، فتبقى درجه اليقظه والتحصيل اثناء ده عامل مباشر، هتبقى ضعيفه، يبقى عنده ميل للنوم اصلا، يعني هو مش مركز لانه عايز ينام، هو نهار لان هو ما نامش بطريقه جيده ومريحه. بالظبط. فاثناء دراسته نفسها العامل عدم تطور مخ ده على اللونج تيرم عايز وقت طويل جدا. العامل الثاني انه ما نامش ليله امبارح كويس، فنهاره في النهار ده عايز ينام وتركيزه ضعيف، مش هيبقى مع المدرس خالص يعني او منتبه. بالظبط. طيب هذا الامر بينطبق ايضا على الشخص البالغ او الشخص الكبير، ان عمليه الشخير تؤدي الى تدهور الاداء الذهني عند الشخص البالغ، وايضا الى دخوله في حاله من الاكتئاب نتيجه لقله النوم او عدم الارتياح في النوم. في النوم طبعا. تطور المخ بقى خلاص، هو تطور مخه خالص، انما اثناء نومه ما خدش راحته كفايه، فبرضه نهاره مش لدرجه ان في ناس بتنام اثناء وهي قاعده،
يعني اللي ما نامش كويس اثناء النوم، وبرده الممرات الهوائيه ويشخر وهو قاعد كمان، لان هو خلاص دخل في النعاس فاتقفلت برده ممرات الهواء. يبقى الكبير هيتاثر لانه ما نامش كويس، فتاثير مباشر لتاني يوم على طول، تاني يعني نهاره بعد الليله اللي ما نامش فيها كويس. والطفل زي ما قلنا العاملين عدم تطور او على اللونج تيرم التطور المخ مبقاش كافي، مبقاش بدرجه الذكاء، وفي نفس الوقت هو تاني يوم برضه بعد نوم بعد ليله غير مريحه في نومه عايز ينام بالنهار، فمش مستوعب اللي بيحصل قدام. بعض السيدات الحوامل يعني ممكن ان هي بتشتكي او بتعاني من الشخير اثناء النوم بالرغم ان هي ما كانتش كده قبل حدوث الحمل. تمام هايل، سؤال هايل جدا. ايه العلاقه؟ التغيرات الهرمونيه بتاعه الحمل، ما الحمل ده فيه بيحدث تغيرات هرمونيه. سبحان الله، التغيرات بتحدث تغيرات في الاوعيه بتاعه الانف، فبتكبر غضاريف الانف فتبقى عندها ما يشبه الحساسيه. هو نوع من التورم في الاغشيه المخاطيه مع الحمل، ويزول تماما بمجرد الولاده. بالظبط، حتى الانف حجمها بيبقى يعني زايد كده. تمام لا جوه كمان اكتر وتاثر على ممر الهواء. بالظبط، فده السبب. مجرد تغيرات هرمونيه بموجب الولاده، الوضع يعني خلاص المشكله بتحل. طيب هل في بعض اكلات ممكن تؤدي الى زياده حدوث هذا الامر اثناء النوم لو ما فيش مشكله صحيه عند الشخص؟ ببساطه الاكل المسبب للسمنه، الاكل اللي هو المبالغ فيه كميته كبيره ونوعيته تؤدي للسمنه هتؤدي للشخير، لكن مش هتعمل تغيرات تشريحيه في الانف لوحدها في الحلق كده. سمنه يعني اكل كتير او اكل غير مظبوط، فبالتالي لان هي من المسببات الرئيسيه يعني للشخير. السمنه، التدخين طبعا دي عاده يعني سيئه جدا وضاره بكافه الطرق بقى للتدخين طبعا. وشوف التدخل سهل قوي في السمنه والتدخين، احنا نتوقف على التدخين ونظبط اكلنا. المشكله هنقدر ان احنا نسيطر عليها. طيب برضو في جزئيه برضو مهمه جدا بالنسبه للشخير. لو مريض جه عند حضرتك، احنا بنبدا معاه بخطة علاجية أولها دواء أو قطرات للأنف، ولا التدخل الجراحي بنلجأ ليه على طول؟ أحيانا طالما أنا عندي مشكلة تعالج طبيا وأنا شايف إن هي مسببة للخير، خلاص ما عنديش مشكلة، يتم علاجها وخلاص وتنتهي المشكلة تماما. يعني زي ما قلنا التهابات الأنف أو حساسية الأنف بتضايق الممرات الهوائية وبتورم الأنسجة دي، فبتخلي التدفق الهواء بيبقى فيه خلل. عالجتها خلاص راحت الشخير. كتير قوي من المرضى منها طبعا نقط الانف القابضه يعني ومضادات الحساسيه واحيانا بخاخات الكورتيزون، بغض النظر هو احنا بنعالج بايه، لكن في بعض الحالات تعالج طبيا وبالتالي ما تحتاجش تدخلات ثانيه، والبعض الاخر بتزول بمجرد العلاج الطبي او الدوائي لان قلنا من ضمن الاسباب التهابات، تعالج الالتهابات المريض تروح شكوى الشخير. الحساسيه من مسببات الشخير طبعا. طيب الحساسيه دي يعني كتير جدا من الدكاتره او حتى المرضى بيقولوا ان ده يعني مرض مزمن، حاجه مستمره معايا. هو نوع من الامراض المزمنه طبعا بس يتم التحكم فيه، بيتم التحكم فيه. يعني مش هقول لك يعالج جذريا يعني، لكن انا عندي دلوقتي تورمات في الاغشيه المخاطيه وتورمات في غضاريف الانف دي قفلت لي ممر الهواء فعملت شخير، انا بتدخل ببعض البخاخات على استعمالها على المدى مش البعيد قوي، يعني بنستعمل البخاخات دي بتفتح ممر الهواء وبتكمش الغضاريف اللي حصل فيها تضخم دي، لانها مضاد التهاب قوي جدا. الحساسيه هي مرض هو نوع من الالتهابات المزمنه، لو تدخلت ببخاخات وكمشت ممر الهواء دي هتفتح وبالتالي تروح مشكله الشخير ونقدر ان احنا نسيطر على الامر. طيب هل في بعض الادويه بتؤدي لحدوث الشخير او انقطاع التنفس اثناء النوم؟ طبعا الادويه اللي هي بتساعد النوم، اللي هي يعني واحد عنده قلق لاسباب اخرى عايز ينام، فبعض المضادات الاكتئاب والمضادات والحاجات اللي بتساعد النوم بتخليه يخش في عمق النوم قوي، وده بيخلي برضو النسيج العضلات بتاعته ترتخي قوي وقد تؤدي الى الشخير. انما هو صحي طالما ما عندوش اسباب قصوى، يعني هو شيء صحي برضو في فترة علاجه من الاكتئاب او من غيرها، وبعد ما يخلصها مش هيحصل حاجة تاني. هيقدر ان هو يسيطر ويرجع يعني بالزبط. يبقى
كالمعتاد بالنسبه الطبيعي لي او الطبيعي لي. طيب نصيحه حضرتك لكل يعني مرضاك ولمشاهديك بالنسبه لموضوعنا النهارده وهو الشخير. تمام. انا بقول السمنه دي يعني قلنا دي عادات الاكل لازم تتظبط، ولازم اللي عنده سمنه يختزل على الاقل ربع وزنه اللي هم معديين ال 100 كيلو. هي صعبه طبعا انا عارف، بس هو ده الحل. الرياضه شويه بقى والمشي ابسطها. طبعا المشي، لا هي الرياضات اللي بتخسس الكومبيتيتيف اللي فيها جري يعني وفيها جهد اكتر من المشي. المشي رياضه طبعا لطيفه ولذيذه وما فيهاش مجهود واي حد يقدر عليها، انما مش هتخسس بالصوره اللي ذات قيمه. هيكون فيها حركه اكثر. الرياضات التنافسيه هي اللي هتؤدي لنقصان وزن، طبعا مع نظام غذائي برضو صح. فالرياضه طبعا ما نقدرش نغفل دورها في انها تخلي مع وضعيه نوم سليمه. وضعيه النوم قلنا زي اللي هو عنده استعداد للشخير ما ينامش فلات على ظهره، يعني الاستلقاء على الظهر ده بلاش، ينام على جنبه هتبقى اقل يعني كتير قوي. حتى في ابحاث يعني اثبتت ان النوم على الجنب حتى الشمال صحي اكثر يعني حاليا. هو كانوا بالاول بيقولوا الجنب اليمين بس يعني مش عارفه مؤخرا لا لو هنحسبها ونتكلم بقى تشريحيا علميا او تشريحيا على الظهر ده احسن الاوضاع، احسن الاوضاع الاستلقاء على الظهر، كل الاعضاء في مكانها ومفيش مشكله. اليمين احسن من الشمال. ليه بقى؟ لان انا عندي عضو زي الكبد اكبر عضو في الجسم قاعد في مكانه. لو انا نمت هو موجود في اليمين تحت القفص الصدري، لو نمت على جنب اليمين فهو في مكانه، لو نمت على جنب الشمال فهو هيروح مريح بقى شويه، وان كان يعني مربوط باربطه في جدار البطن والظهر، انما هيبقى برضو يعني ليه تاثير شويه على هيريح ناحيه الشمال. النوم على الناحيه طبعا ده سوري، النوم على الناحيه الشمال هو اللي بيخلي الكبد يرمي الشمال سوري. النوم على الناحيه اليمين هو طبعا احسن، يعني الكبد بيبقى قاعد في مكانه، مفيش مركبات قويه ترمي على بقيه صحيح. ده علميا وتشريحيا طبعا يعني مش هترمي على بقيه الاعضاء، فمش مليون %. ولكن يعني الدراسه الاخيره ديت يمكن عملت ارباك شويه لبعض المشاهدين الغير متخصصين، فعشان كده انا حبيت ان انا اسال حضرتك السؤال ده. الكبد هنا اليمين، فالنوم على اليمين. على فكره الرئه اليمين فيها 3 فصوص، فبرضه اتقل من اللي الشمال، فلما انا اريحها على ده بيبقى حمل او لود مش هيعمل لود بقى. الجزء الشمال لانه اخف فيه طحال وحاجات، اعضاء خفيفه الوزن، فمهما رمت على الناحيه اليمين مش هتبقى بذات صحيح. دكتور جرجس وهبه، استشاري طب وجراحه الانف والاذن والحنجره، بشكر حضرتك شكرا جزيلا على المعلومات القيمه اللي حضرتك تقدمت بيها النهارده لكل مشاهدينا. شكرا يا فندم.